سلام البنات، لاباس عليكم؟ بخير، كلشي مزيان، كلشي هذاك. بديت لكم العيد من ورا ما ذبحنا الحولي الاول وهبطت بدلت حوايجي وطلعت لكم. عرفتي ديك العباية كيفاش ولات وما لابساش حتى لتحت عن كشات. نقول حيدي نلبس ليا البيجامه واخا هادي غتكرفس، بلاتي نقفض ليا. ايوا صافي. ماما كنت ناري العيد impossible. ايوا لقيتوني قلت لكم حيدت الحولي، حيدت لي الرجل الثانية والرجل الثانية وحيدت لي العنقره. يا اختي بابا مسكين الصحيحة مشات ليه. ايوا انا اختي كنعاون انا وماما، ماما كانت هي الجزار ديال اليوم وانا انا اللي كنعاون الجزار وصافي. هذا ما كان. واليوم غتعيشوا معايا الاجواء. درنا عشيشه في السطح جات زويونه، الاختراعات ديال ماما. المهم درنا كياس ديدرات وهكا، هادشي ماما حاطاه في السطح على حساب العيد، ال matériel حاطاه هنايا في كل العيد كنجيو نطلعو هكا السطح نديرو عشيشه كيطون وصافي. دابا باقينا الحولي الثاني، قلت بابا سير هبط تستراح وانا ثاني كنستراح. ضرتني يدي هنا حيت عنقت الحولي وجريت زعما. دابا كنتسناو واحد جارنا باش يجي يذبح الثاني. عيب علينا، جربنا انا وماما الجزاره تاع اليوم، هادشي صعيب. وتحية الرجال ياك خالتي، تحية الرجال، ولكن تحية للنساء. اليوم ماما ورات حنت يديها. ايوا راه كانت كتشوف بابا فاش كان كيسلح تعلمت. ايوا صافي، ومنين نبداو في التحضيرات وداك الشيء نصور لكم. خاصني نبدا نصاوب شلاضه وبزاف الحوايج، ولكن ماشي دابا تنسالي الحولي الثاني وصافي. هذا ما كان. شوفوا الحولي بزاف قالوا لي كوثر راه قلت لهم راه ما كيمعمعش، قالوا لي راه نهار العيد غيصبح يمعمع. شوفوا دابا ما يلا معمع ما با. المهم راه نقولوا كيبعبع. غنبداو بهاد الصغيور اللي هنايا هو الاول، هاو عاد غنبداو بهذا هاد السردي هذا. ايوا خوتي هذا ما نقول لكم، حنا راه ما باركنش في السيد، راه حنا في دار. راه عرفتي حيت ما دايرش الفلاش كيما بحال باقي عند شي شواف. احنا راه في دار ولكن تقطع الضوء. عرضات علينا جارتنا وجينا لعندها، جينا لقينا الضوء ما كاينش وحنا باركين وباقي ما كاينش، وحنا باكي على هاد الاجواء زوينة والله. اجواء واعرة دافئه رومانسية. شوفوا راه دايرة الميك اب ما بينش، جينا ولصقنا الشفيرات اختي حتى انا كاع ما شتا. ايوا صافي لبسنا المخاوير اختي، ايوا وما كاينش الضوء. السلام، دابا الصباح انا ديما نسيت. تعشينا وليت محق العشاء في الزهيمر، ودابا فقنا وفطرنا ودابا غنتغداو. ياك غزال باش غنتغداو؟ شنو مصاوبه لينا جيجي؟ كوكوس سناكلو فطار اجو مرن بوسا كلوها مرن قلبوها. هادي باش كتهضري اين اللغة؟ نمشي ونقيس. نمشي شنو؟ نمشي نقولوا ايش. نمشي نقولوا ايش؟ انت اللي بتقولي ايش. العربية كتاكل العصا. زوزو كيفاش نقولوا اجي صافي اختي بعدين نسيت ضغط. كيفاش نقولوا تعالي باللغة بالمغربيه؟ تعالي اجي. برافو. ايوا المهم دابا كنتسناو في الغداء كسكسو دكالي. ماما مصوبه خالتي باللحم الراس. اي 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 راس اللحم. شوفوا قصريه الدكاليه ناضيه، هاد جارتنا كتسرع كسكسو تبارك الله. ياك يا زوزو، ياك كيعجبك الطعام؟ والله من الدعم. ما يعجبك الطعام؟ لا لا. سلام العناية. شو تعملي؟ ما تقيسيش الكاميرا. انا شايل الكاميرا، هادشي راه غنحطو في يوتيوب، نحطك على اليوتيوب. OK ايوا صافي، كنتسنى دابا في الغدا ان شاء الله غير نحطو القصريه ونوريها لكم، نشهيكم فيها. عارفه انا بنات. صافي سالا ال vlog هنايا، تهلاو ليا في راسكم. وغزال حيدي من ورايا، غزال غزال. تهلاو ليا في راسكم، تعشينا وصافي، هذا ما كان في هذا ال vlog. Bye bye. غزل قولي bye bye. Bye bye. يلا خليتكم في الراحة، خليتكم فاش في امان الله. Bye bye.